لك شنو السالفة؟ شو اليوم يابسة؟ لا مالات الريوق طلعن، لا مالات الغداء طلعن، لك نصب السيطرة على جسر الجادرية، السرة طخ بالبياع وفلس واحد ما طلعت. لك صدق كذب ضابط لو جنطة، تعبت متت من الصبح ولا قطة. سيدي قرايبك ابو الوليد بالباب. اهو ام هذا اليابس، يعني هذا من اجى من اوروبا لحد الان انا مبتلي بيه، يوميا جانب شغله شكل، والنوب الضربة على ظهره وعلى بطنه ما يوقع $100، وكل ما تحكي وياه قالت النمسه حجه النمسه، لك هذا يفيك علي بالنمسه اليوم اقطه وحمسه، كله صوتك يا سيدي. لو ما انت فقر ما يفيك بالي هذا. لا سيدي مو لك عندك tracksuit؟ يا سيدي عندي. اليوم ارد اعاقبك. شو العقوبة؟ اليوم العبك اشتاء بطل. لا سيدي. اليوم العبك عقله. سيدي لا مو مال عقله. لك اليوم اسوي لك رجيم. لا سيدي كل شو لا رجيم. روح جيب هذا اليابس. صار سيدي. يطب يقعد دقيقتين ثلاثة اطبب لي فرهود، راح استعمل وياه خطه فرهود بعد اتوبه يوصل للحدود. يلا امشي يلا. صار سيدي. السلام عليكم. حبيبي ابو فرهود يا طيب، شلونك؟ ابو الوليد الغالي، مشتاق لك والله. انت صار لك هواي ما مبين، وقف صار لك تقريبا من البارحة ما مبين علي. والله انا جايك بشغله ولا تطلب الحاجات الا من اهلها. انت بعد اهلها الحمد لله والشكر. حبيبي انت. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا عمو حبيبي. هلا. ليش هيك بابا فرهود؟ ليش؟ بوس عمك، سلم عليه، اقعد بحضنه. وين؟ اقعد. وين؟ لا لا خطيه صحيحه ما ضايج من عنده لهالدرجة. احكي شنو الشغلة الجاية عليها، ترى قاعد فرهود بحضنك والله. لا حبيبي فرهود، جايك على مود ابو محمود اقاربنا. شبيه؟ تعرفه غير؟ اعرفه طبعا، بس عنده صار مشروع. عمو جيب لي طلي. عمو طلي. اي عمو اي تدلك. لك ليش هيك؟ لك انت ما تستحي بسز، شلون تكلف عمك وتقول له جيب طلي؟ بسيطة. عمو جيب لي طليان اثنين، واحد اكله واحد العب عليه. فرهود شنو ياكل طلي؟ احنا بالنمسا ناس نباتيين، تشوف اجسامنا حلوة، لا تعلم على اللحم مو زين. نباتي؟ لك هذا خلص على الاكل كل مالاتي، لعلمك فرهود مو هو الاولي، يوما يلا يخلص الطلي. قل لي شنو موضوعك، ترى والله قتلتني. والله ما ادري يا ابو فرهود، ابو محمود والمشروع ماله يراد له موافقات باكثر من وزارة. اي فعلها. عمو جيب لي هايشه. هايشه؟ هايشه يعني بقرة؟ اي بقرة. ابو فرهود احنا بالنمسا البقرة نشوفها بس بالاعلانات. يعني شو اسوي له؟ يعني طفل ويريد بقرة يلعب عليها يعني. يجوز يريد يعني حليب fresh واجبان. جيب لي هايشتين، واحدة العب عليها وواحدة اكلها. هايشتين؟ اي. فرهود هذا ايش راح يصير به هذا ابنك؟ جيب له هايشتين وخلصني فدوى لعينك. تدلل. واحكي كمل موضوعك، ترى يكبر الموضوع يا فرهود احكي. ابو فرهود ابو محمود المشروع ماله يراد به اكثر من شريك. عمو جيب لي سيارة. سيارة؟ اي. انا عرفت الخطة، راح اقول له سيارتين، واحدة اكلها وواحدة العب عليها. ابو فرهود انا كل شيء ما اريد من عندك، وبدربك سلم لي على ابو محمود. تعال ابو الوليد يا معود. ملعون نجحت الخطة، بس والله انت صلف، انا ردتك تقطب طلي قطيته بسيارة، ولا كنت ابني بكل جداره. الله.